هذه نعطيها لكم نصيحة مطبقه عليا انا ونديتها انا. طريق الوحدة، ما نصاحب حتى واحد ولا صاحبت ناس positifs. L'entourage تاعي نعرف كي نختاره. زوج، حبيبتي سري ما نحكيش. ثلاثة، أفكاري ما نمدهمش، وما نضيعش وقتي في التفاهة. ما نضيعش وقتي في التفاهة، انتي قلتي وما قلتي وعطيتيني وقلتي هذاك. يعني الا كي باغية تنجحي في حياتك كاع اختي، خممي بعقلك، ما تمديش l'énergie تاوعك لحاجة فارغة. هضروا فيك، قالوا فيك، عايروا فيك، منا خرجي ردي. نردش انا اختي، انا كي نرد ماني طالعه، ماني خالصه، ماني ناقصه، سما ما نردش كاع، parce que العالم ينسى، واحد ينسي واحد. جات قضية موزو، من بعد قضية البيس ها ولا ماتوا ترحموا عليهم، من بعد جي قضية فلان، بعد قضية فلان، هي غادية هكا. ولكن التاريخ لا يرحم، يعني واش ما ديري 100 عام يجبدوه لك حبيبتي، فهمتيني اختي؟ الا كي باغية توصلي وين راكي باغية حبيبتي، حبسي صحابات.